السلام عليكم ورحمة الله. الخوت، انا جبت لكم التبريكيكه ديال المفاجاة اللي كانت محضرة لكم حنان وعادل. انا جبت لكم التبركيكه ناضيه. اليوم هما كيوجدوا التبركيكه. السلام عليكم، اش تما حصلتكم؟ متفقين ياك. السلام عليكم. انا اللي غنقول لهم. يلا قولوا لنا شنو عندكم. الخوت، انا كريت لكم، خدام عليكم في المفاجاه ما بغاش يعطيكم راسكم. لا لا، انا من داير هاد المفاجاه. لا، البركاكه اش كندير؟ لا، انا اللي من داير هادشي. المهم انا جبت التبركيكه ماشي انت. يلا اللهم يسر. هادو راه حبابنا، عائلتنا، الناس ديال التيك المهم توك. الخوت، المفاجاة اللي كنوعدكم عادل واللي جا عندنا كيسول عليها والناس كيحطوا كومونتيرات وكيسولوا. جاو حتى عندنا الناس كيسولوا. يلا عادل، قلت لكم شنو هي المفاجاه، ما عليك. المهم خوتي، كما وعدتكم دائما اي حاجة كنبارطاجيها معكم، وهذا الفيديو قبل ما نحطو في تيك توك غنحطو لحبابي هما الاولين في تيك توك، قبل ما نحطو في يوتيوب غنزلو لهم كمقطع. الناس ديال تيك توك، الناس ديال الفيسبوك، تحياتي لكم كاملين وعواشركم مبروكه. الناس العرب، خوتنا المسلمين، رمضان مبارك سعيد وتحياتي لكم. دائما كنتقاتلوا باش نحطوا دائما الجديد ودائما التغيرات، لا في الملابس لا خارجيا ولا داخليا. المفاجاة اللي قلت لكم غادي تكون في رمضان ان شاء الله تيسرات باذن الله تعالى. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد، الحمد لله تيسرات المجهودات ديالنا ومجهودات واحد جنود الخفاء، واحد جوج مغاربة حقيقيين، واحد جوج المهم ولاد البلاد. ولاد البلاد، دم مغربي، داك اللي فيه دم مغربي كيجري. المهم حنا مرضيين الوالدين وكيلاقينا مع ربي مع مرضيين الوالدين. غادي نكونوا في رمضان كامل ان شاء الله اوتيل اركان. اوتيل اركانه اللي موجود في السوق واقف. واقف. اوكي، غادي تكون عندنا عرض تما، غنحطوا الملابس وغادي تكون المفاجاة، هي غادي تكون ان شاء الله غادي تكون البرزه ديال البنيتات، التقاليد ديالنا المغربية. التقاليد المغربية طول شهر رمضان. ماكله يكون بيفي مغربي، شاف مغربي 100%، شي حاجة ما شاء الله. غتجي تفطر، تجيب الوليدات، مادام انك تستمتع بالاجواء ديال رمضان والغربة وهذه، حنا حضرنا لكم كلشي. غادي تجي تفطر، تجيب الوليدات ديالك، غتفطر في البيفي، بيفي غيكون ثمن مناسب. أوكي؟ واكل مغربي. واكل مغربي 100%. اي حاجة كطيح لك على البال المغربية كاينه. بالنسبة للمغربيات اللي مزوجين بالاجانب، حتى الماكلة اجنبية كاينه. كاينه. كلشي كاين. زيادة كاين اجواء مغربية، كاين موسيقى مغربية، كاين نشاط. ها هو شاط. ها هو شاط. داكشي شوف، كاين تنكات. هو في لوطيل داكشي في اي بي زويون مؤدب، فهمتيني؟ وكاين بالنسبة للوليدات الصغار، هادو هما الاهم، البنيتات. بالنسبة كنهضر عامة العرب كاملين، حنا كمغاربه كنبارطاجيو معكم لا، ما الاجواء ديالنا. توصلش بالبنات الكبار. حتى هما. حتى البنات الكبار. قلتي لهم. اللي بغات تجي تنكف، اللي كانت كتجي في المسير وكتبغي تنكف وما ساعدش الحظ، هاد الخطرة كاينه الحظوظ. كاينه الحظوظ، غادي تكون الخطرة عندهم. مرحبا بك، اجي تنكفي وتطلعي في العماريه نعمه لاله. وهضر معايا تا وكاينه حنايه. وبالنسبة للبنات اللي ما داروش العرس وبغاو يتبرزوا، لا هي لا راجلها، عادي تجي تبرز. مزوجين حتى هما يجيو. غادي شنو قلتي لي غادي ديري للبنات؟ غادي ديري لهم تكاشط. تكاشط، ديزاكسسوار، كاينه السوسيه، المهم اللي بغيتيها غنديروها لك. كاينه كاينه الحنة الحنة خلاص. برزة، كاين جوج برزات، اللي بغيتي، اللون اللي بغيتي. اللون اللي بغيتي. كاين جلسات الشاي. كاين الدراري اللي كيهزوا الميده خلاص اللبسه ديالهم. باللبسه ديالهم. داكشي في لوطيل في اي بي. وما نساوش الملابس كاملين غيكونوا داخل لوطيل. الملابس اللي كيبيع عادل، ملابس رجالي ونسائي، جلابيات، دوبياس، البلاغي، البارفانات، المواد التجميل اللي قلنا لكم وصلوا. وصلوا. كلشي داكشي. داكشي غيكون مغربي 100%. شي حنا بحالنا حنا في المغرب. المحل ديالنا. غنحولوه للاوتيل. اكل، فيها اكل، لباس، كلشي مغربي كلشي 100%. مغربي. شوفوا خوتي باش نقول لكم حاجة، هذا مغربي حر، جوج الناس مغاربة حرين، هما كبروا بينا بمعنى الكلمة وتقاتلوا معانا، وانا غنكبر بهم. وخلاص اوتيل اركانا راه معروف. معروف، وانتم معروف. المتتبعين ديالي انا عارفكم غتكبروا بينا كاملين. هذا الفيديو هذا غنبغي يتبارطاجا، يتعرف، هذه كبداية، وانا نمشي معكم لي ديتاي كاملين وتجيو تكبروا بينا، تجيو تكبروا بينا. انا حنا درنا واحد الحاجة، بغينا نشوفوا خوتنا، هو من عنده الانطلاقة بغى يشوف خوتو. مغاربه. مغاربه. بغينا نعيشوا الاجواء. وانا مبارطاجيها معكم، بغيت نشوفكم تعيشوا الاجواء اللي هي اكل مغربي. 100%. غتجيو غتشوفوا الفيديو، غنحط لكم فيديوهات غتقولوا. داكشي شعبي وزوين. شعبي زوين. غادي تكون كما قلنا التنقاف ديال البنيتات الصغار، الوليدات، وبالنسبة للبنات الكبار الحوايج كاينين. كاين اجواء، كاينه السيدة اللي كدير المسمن، يعني كتاخذ مسمنتك سخونه. سخونه. كاين، المهم شوفوا، كاين بزاف د المفاجات. باش ما حنا قلنا نحرقوش لكم شي وما نحرق لكمش ما المفاجات. نحرقوش المساء. يعني يعني مرحبا بكم الاوتيل اركان، وحنا غنصور لكم les détails ديال كلشي. ابتداء دابا اليوم عندنا، اليوم حنا جلسنا ناقصنا كلشي. جبنا أمورنا. اليوم بالليل غينزل كلشي، غيتحط. ابتداء من غدا الانطلاقة مور المغرب. قبل المغرب راه حنا كنقادو مور المغرب. راه شوف، راه رمضان كيطير. اللي بغى يعيش اجواء كل نهار يجي يجيب وليداتو يخطف. راه عارف الناس عندهم الاوفات وهذا. أي، مور رمضان. يقول انت جيبوا، عيش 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 اليوميه. بصح حنايا هكا في الغربة ماشي بحال في المغرب، كيكون دي كلشي واجد، كلشي كاين. كيغتنم الفرصة منها، كيفطر وكي الوليدات كيتلاقاو مع وليدات مغاربة وكيتشوفوا بعضياتهم. كتصور داك كتصور، الوليدات. كتحلي البنيتات. كتحلي البنيتات. حتى الام، علاش لا؟ علاش لا؟ ولكن والناس الكبار، كلشي. البنات اللي بغات تفرح براسها، بغات تبرد، نعم سيدي، وتضربني، نعم سيدي. كلشي، les accessoires، التاج، كلشي. كلشي. اللبسه السوسيه، اللبسه الخضراء، كلشي كاين. الانواع اللي بغيتي، كتعزلي اللي بغيتي. ما علينا، حنا غنطلعو كيف ما بغيتي. حتى لا بغيتي ما كنتيش مقاده شعرك، ما مقاداش. ما مقادش، نقادو الكلشي. ما مقاداش ماكياج، جيتي صايمه فطرتي. مرحبا بك. كلشي كاين. اجي صايمه فطرتي، كاينه بلاصه، راكم عارفين اوطيل، كاين بلاصة فين تقدي كلشي. فين تبدل، فين كلشي. حنا درنا مجهودنا. السيد قلت لكم اللي هما مغاربة جوج بيهم، راه غنوريهم، غندير معاهم فيديو غتشوفوهم حتى هما تقاتلوا. نتمنى حنا هادشي كله درناه ليكم، فهمتيني، وغادي تكون اثمنه مناسبه، غير باش تعرفوا تكون اثمنه مناسبه. حتى بالنسبة للبيفي غيكون اثمنه مناسبة جدا يعني. مناسب. هذه هي اللي ركزت عليها. حنا راه ولاد الشعب، حنا ماشي ولاد البروتوكول. حنا راكم عارفين باش بدينا، حنا راه كنبقاو ديما كنفكروا الناس اللي معانا واللي متبعينا واللي تنطلقنا معاهم واللي جرينا معاهم وجراو معانا ودعاو معانا. راه كنوصل لكم كل شيء، وهذا الشيء درناه لكم باش تفرحوا داك الوليدات وتفرحوا راسكم وتعيشوا الاجواء زويونه نقية زويونه راقيه، وطن زويون، ماكله زويونه. وما نحرق لكمش المراحل بزاف. ها هي الخبر وصلكم اليوم، وانا نلوح لكم الفيديو ديال كلشي. الناس بارطاجيو. بارطاجيو وتعاونوا كيف ما عادي. انت الناس كيجيو لعندك وتيبغيو المساعده، يعني كل واحد كيتعاون. انا دابا والله كنشوف دابا سبحان الله العظيم، من عادل حل الشركة لدابا، والله القسم شحال من واحد يعني كيرمي يدو العادي كيد المساعده، اقسم بالله العلي العظيم. تيجي وهو عنده تيقول له حنا بغينا نتساعدوا مع بعضياتنا، حنا كنشوفوك انت، انا نقولها لكم عيب بلا بهم، هو كنشوفكم انت يعني راجل كتقاتل بداكشي ديالنا، حنا بغينا نعاونوك نتعاونوا معاك. هاد الجوج اللي كنهضر عليهم، هاد المغاربة حرام. هادو من الناس اللي كيشوفوك نتايا، والله بصح من زمان وقالوا لي بغينا نشوفوك تما، وتقاتلوا باش يشوفونا تما. ومازال كاينين مفاجآت وحدين اخرين ان شاء الله، ونتعاونوا مع بعضياتنا حنا المغاربة صح. وش ما كيشوف حتى شي حاجه، ما بيه لا فلوس لا والو، راه والو، ما لا فلوس لا والو. تقاتل باش نكونوا داخل وباش نوصل الاجواء وباش نوصلوا حتى التقليدي المغربي ديالنا. حنا خاصنا نوقفوا مع بعضياتنا باش نبينوا التمغربيت ديالنا. انا ورا الراية ديالي، كتشوفني كنشارك في المعارض، كنشارك في بزاف الحوايج، وغنمثل بالرايه ديالي، وغيجيو عندي البراني والناس اللي مزوجين بالاجانب. جيبي راجلك، جيبي مرتك، جيب مرتك، جيب مرتك، جيب راجلك، جيبي مرتك، جيب مرتك. مزوجة فيليبينية، جيبها نقفها وعيشها التقاليد ديالها. مزوج، شوف حنايا مسلمين وعرب وخوت، فرحوا بعضياتكم. هذا جهدي عليكم، الكره عندكم، تحياتي. يلا قطع، الله يدير الخير.